ماشي مشكل، حسن. مزيان مزيان. قول لي، كاين حتى شي تحرك اخويا؟ غبرتي. كاين. بغينا جديد. نشوفوك، والله تداوي معاك. انا دابا كندوي معاكم من نيتنا، كتقول تصاحبونا باقيين كيتمرقنوا، هذاك الشيء بوقشوس. هذا معاك من نيتي الخنفوري. غندير abonner. راه درتها لك انايا. وين؟ كاين الجديد ان شاء الله، قريب قريب. يا واحد ربي. الجديد زوين زوين. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. دعي معايا اياه. يا ربي تيسلك، وانا راه الاشاره، انا لا جيتي الله سجلت يسهل ولا عليك. جديدة ولا شي حاجه، عارف راه عندك خوك الياس في الجديده. جيت حتى لحومتك. واحد المرة كان عندي واحد صاحبي تمايا وقلت بلا ما نبرزطو حي. المهم انا ما جي هاد المره، اقسم بالله تكتشف انسان اخر، والله حتى غتشوف واحد اخر. راه كنعرف. راك عزيز عليا وفنان حتى غنبرد. جا ديال القنيطره، خلينا من الهضره، جا ديال القنيطره. لا لا لا، عمرها. بسلة. كنت عنده حتى المحل تاعو. بسلة بسلة، تقول لي بغا نسولك، المهم مجوج؟ اه. الله يخلي لك ديك المراة، الله يخلي لك ديك المراة خويا، الله يخلي لك الوليدات. بالعقل لقيت ماناش. شنو راه انا ما مزوج يا المراة. اه، هذاك تريك. وانت مزوج؟ لا، يلا غنشوف ان شاء الله شي تزويج. هذاك تريكو اختي، لابسه تريكو. انايا لابسه كسوه. اللون كنت نصحابو اللون شوية بان لي مبدل. لا لا، كسوه هذه عندها داير نضادر. لا لا، بان لي بحال داك ماشي هذا. شوف ود حديدان، عارف شي فكرة على عدنان؟ كيكتبوا لي عدنان في كومونتيرات. ميتي عبد تقدر الصمد اخويا عدنان، oui، كيكتبوا لي عدنان، انا معاك في هاد الفكره. لا ما يلا ما غنقول لك، غادي نورني نورني. انا ما قلت لك والو، قلت لك انا معاك في الفكره، فهمتيني؟ شو دابا هادي بغات تضحكني، شو دابا هادي فرحانة شريت هذيك لك الطيبه. مرحبا عبد الغني، مرحبا. حيد هذيك من راسك، راه ما عادش علاش يدوي. لا صافي، عاد كنضحك. يلا وشا. خلينا نهضروا الياس باش من شوفي اختي، خلينا نهضروا في واحد الموضوع، واحد الدقيقه، انا نجي. انا هو هذا وانا هو هذا، صافي. واحد الدقيقه، هو هادشي داير لينا هذيك على راسك عبد الصمد، حتى شو حنا كنهضروا وهادي دايرة ديال على راسك. ماشي مشكل، نهضروا واقعيين اخويا. مثلا كندخل live كيكتبوا لي كلنا الياس، كلنا عدنان، كلنا عدنان. نيش نيت. ولا عدنان، وقيلا عدنان الياس عنده على ما اظن عنده شي عملية جراحية واصله ل 60 مليون، على ما سمعت 60 مليون، سرطان الدم عنده عملية جراحيه. حدك العملية الجراحية ديال سرطان الدم كيديروا فيها وقع زراعة النخاع على ما اظن. الله يشافيه، الله يشافيه، وحنا كنعنوا التضامن ديالنا مع عدنان ومع ام عدنان ومع جميع مرضى السرطان، هادشي اللي كاين. امين امين. ولا كاين، لا كاين باش نعاونوا في privé راه دوي معايا، اما دابا هادشي ديال تولي تجمع هكا، فهمتي، هكا غفلة على غفلة تبدا تجمع لهم. حيدوا هاد السيمانة قالوا في البرلمان باش كاين شي حاجة privé. اقسم بالله العلي العظيم، اقسم يمينا، انا راه ما كنضحكش، انا راه من نهار بديت عادي كنخلقها، ولكن مني ولاو في البرلمان انا راه في الحبس كنت كنضارب مع بنادم كيبدا داوي السي وهبي، نقول له اخويا انت واش وزير لا والله اقسم بالله ما كنضحك الخنفوري، اقسم بالله ما كنضحك، والله ما كنضحك. راه كنقول له واش وزير العدل، نقول له انت في السجن وزير العدل داوي وما باغيش تسكت. شحال من مرة ضاربت مع واحد انا على قبل السي وهبي، واش فهمتي الفكرة؟ فهمتي. انا دابا كنت قال شي حاجة في البرلمان خاصني عليا بالاحترام، ما نقدرش انا شي حاجة privé. ولكن الياس ما فيها عيب. دابا مثلا كان يدا حنا الناس سمعوا بلي هذا الطفل عدنان مصاب وخاصو مثلا 60 مليون. 60 مليون، هذا راه في نفس الوقت راه دايرين حنا نداء. الله لا لا لا، دايرين نداء حنا الدوزام، حنا خاصنا نديروا ما كثر بان حنا influenceur، كندخلوا واحد الطرف ديال الخبز كله طرفه ماشي مشكل. خاص الدولة، البرلمان خاصهم يخليونا نجمعوا لوكا باش نعاونوا حتى حنا الدولة، عوض تا هما مساكن الدولة ما دايرينش لينا ضرائب، ضرائبنا خليونا نعاونوا بعضياتنا. وداك الشيء راه كيدوز ال compte عند مو، كلشي كيدوز ورا داك الشيء. غتقول لنا مو شحال داز عندي، ما قلت والو ياك، انا ما عرفتش ما والو، انا فكرة قلتها لي. انت هما مساكن محيدين الضرائب، شحال كتدخل انت؟ فاش؟ في تيك توك. تيك توك ما كنديرش فيديوهات بزاف، كنديرها guest. guest واصله 7000 درهم. فاش؟ في النهار؟ اقسم. لا في الشهر ويلي، لا حتى في الشهر راه واحد عرفت شحال كيخدم عليها في الشهر. انا كندير جولة رسمية كل شهر. حتى شنو هي الجولة الرسميه؟ تماك جوكوفيتش ترى فين ما كندوز كنلقاك لاعب. شوف. لا، ما لاعبش. اسمعني اسمعني. هذا النداء، هذا النداء، هذا اسمعني. النداء. دابا راه تبقى تهضر، راه مزيانه لصحاب ال screen، غيصبحوا الفيديوهات منشورين، مزيانه اليوم. ما كنركزش، ما كنشوفش داك الشيء. عندها يوتيوب انا اكثر كندخل كنلقاها بنتي كتلعب ماشي فيه. انت. كنبقى نشوف هذاك الشيء اللي كتشوف، فهمتي؟ انا ما كنشوفش شي حاجه. شوف. أنا اقسم بالله. أنا كندير دابا انت ما دعم فهمتيني. حسابات. دابا انت خايف، دابا انت خايف من اسمعني. السمعة ديالي. انا انسان طيب اصاحبي، الله يرضي عليك، خليني نوصل لك فكرتي. انا ما تفهمش اكثر مني في هادشي. واش شريف؟ ما تفهمش اكثر مني، هذه راه فكره. اسف. ما تفهمناش. انا قلت لك مثلا هاد الشيء لا كان صحيح تقال مثلا بان ما نبقاوش نعاونوا الناس في الانترنت، واخا داكشي اللي كنديروا راه تيكون موثق، كاين فيديو كيوثقوا. زعما قلت ما فيها باس نبقاو نعاونوا بعضياتنا وهكا، حتى الدولة ما كتخليناش نخلصوا الدوله، نخلصوا الضريبه. الشيء الفصول كيتلفوا الشيء. اش بان لك انت؟ انا كنعرفش في الفصول، ما كنفهمش فيهم. كنهضر. والله انا ما كنفهمش فيك، وكنت كنفهم فيهم شي جوج مرات. واخا فصل. والشيشة. شوف شوف، اسمعني نقول لك على حاجه. واش دابا ام عدنان تقدر تصوني لها حتى دابا ولا تقدر تطلعها ولا تقدر دير شي حاجه؟ لا، كانت عندي طاقي الدراري اللي تعرفها. لا، كيفاش يصحابها بصح ما بقاش. وكي غيديروا تيطاقيوها، كي غيديروا تيطاقيوها، راه خاص النمرة تاع بلاتي. التليفون ام الآخر. عدنان، انا نقدر ندير واحد ال plan تحدي. يا ربي. ندير يا مثلا يا ربي. انا ام عدنان ندير لي spectacle وما دخلت spectacle تمشي ليها. صافي هاد الشبكاري. اقسم بالله تنديرها. صافي جمال الدبوس، صافي والله تنديروها، اقسم بالله مزيان هذيك. واذا بلا ما نجمعوا حنا، صافي. لا لا الياس. واصله 60 مليون، راه علاش حتى حنا غنحضروا. واسمعني. ما فهمتش فكرة. الله يرضي عليك، كنت فاكر لا ما كاينش، ما فهمش فكرة ولا جمال. وغنجي حتى انا وغيجيو كاع الفلوس. غادي تقول شي حاجه، غادي تقول شي حاجة مثلا كتقولها باش تضحك الناس مخبيه، لا قول لي فاصه صاحبي. دابا كيفاش انت كتقول لي غنديروا انا spectacle؟ كنحترمك. انت كتبدا تقول شي انا هضره. كنحترمك، احترمني. انا عبد الصمد. اول مرة نتلاقاو، كنحترمك اخويا عبد الصمد، والله يا أنا خويا ما كاين كنحترمك. مشاكل، ما نطيحش فيك أنا العين، ولكن انت كيفاش كتقول لنا spectacle؟ ديك البركة اللي تمشي لديك السيدة في سبيل الله، ليها ما فيها حتى مشكل. جاتني انا غريبة هذه ديال spectacle وما عرفتش. مثلا شنو غادي نديرو؟ غندير واحد 5000 درهم الواحد، سهل، حيت الدري راه خاصو عمليه، محتاج ضروري. الناس دابا رشيد رفيق ورشيد رفيق ما كيدخلوش ليه، تنبداو ندوب بمعقول، تما كون كترجعوا بنادم خايب اصلا. الله يهديك. وندوب معقول ويا صار. ما اسمعني اسمعني. احنا لا لا، هادو زملاء كنحترموهم، فنانة بيسو، رشيد رفيق، يسار، كنحترموهم، هادو رجاويين كنعتزوا بهم، ولاد الشعب. بداو من ال zéro. علاش انا ولد الشعب وكله وجمهوره. حتى نهار اول جديده. ومهم انا قلت لك وان شاء الله دابا شو واش نبداو بك حتى الاول تعطي واحد 5000 درهم. اقسم بالله تنعطيها. صافي سير، احنا وان شاء الله والله في ميزان حسن. شوف. الحي الذي يموت. راه السلف راه بحال اللي حاطاه في البنك، فهمتي؟ لا لا. هادشي انا نقول ما فهم، لا ما فهمتيش فكره. زيد. كان قال لك اشكالي وانا يقدروا ما يفهمونيش، فهمتي؟ بحال اللي حطيتيها في البنكه ديال الحياة وغتجيك من حيث لا تدري، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ بجهة الله غتجيك مخلوفه ويوليو يعيطوا لك عاوتاني المخرجين، وهذا نداء المخرجين. طاف شوف، ما كان لا نداء لا مخرجين لا مكبسين، الله يرضي عليك، ما عنديش مع داك الشيء. دابا قالك قدام هاد الناس تحدي، صيفط لي الحساب ديالك نصيفطها دابا. ما عندي مع خويا، اش من الحساب ديالي؟ تادوي مع ام عندي. لا نصيفطها لك وعطيها. ولا خويا ولا شنو نعطيها؟ ما عندي ما نعطيها. انا راه عطاتني الراس انا في هاد السيمانه، اش نعطيها؟ الله يرضي عليك عبد الصمد. هذا هو جهد قدام هاد الناس وتشوف. لا خويا، راه مع ناس. راه سوق خاوي عبد الصمد. راك عزيز السي عبد الصمد وغتجي عندي. انا كنتيق فيك انت، انا كنتيق فيك. المهم وانا ما كيتيقوش فيا الناس، تثق فيهم. انا كنتيق فيك، انا وانا ما كيتيقوش فيا. لا خويا لا خويا لا، ما كنخاف من هادشي. الدولة قالت هادشي، لا اعطي الام عدنان، ما تعطينيش انا، اش تعطيني انا؟ عندك شي نمره ديالها؟ كاين الدراري يعطيونا النمرة ديالها دابا اخويا عبد الصمد. ما عنديش مشكل. دير حديد دابا غتجي. انا ان شاء الله غادي نتسلف من عند الدري صاحبي خدام في ال CH. سفيان غنتسلف من عنده 10000 درهم وغنصيفطها. ماشي غندير حفلة هنا، لا، غنصيفط على privé. وانا عرفت راسي قلتها، ولكن انا قلت زعما ما غنديرش نقول هذا هارا وهذا هارا، الا حتى حد صاحبي وطلعتي معايا دابا جا حتى الوقت، داكشي علاش خديت من عندك 5000. اول مرة كنطلع معاك، اول مرة. وشرف ليا، شرف ليا. شرف ليا حتى أنا. فرجنا فيك حنا في اليامات الحلاوه، ما دابا ما بقاتش حلاوه، فين لقيناكم حنا نرجعوا معاكم حديدان وخنفوري على ستة ايام زمان. الله يرجع ديك الحلاوة ان شاء الله. يلا شوف، ما تقدرش دابا تطلع ام عدنان. اخر مرة غنديروا هاد اللعيبه، اخر مرة صافي. يلا سير. لا، ترجع عند انا غندير نجمع شي 5000 درهم اخرى ونجي عندك نكملوا 6 مليون spectacle spectacle spectacle. ما داروا حتى بيسو خياري، ما داروا الناصيري، ما داروا. ها كيتسالوا داك بهلول 2 مليون فضحوا حشومه. بهلول دويو في داكشي privé، انت مع خرجتي معاك شي 2 مليون و 2 مليون تا صبر يعطيوها لك، يعطيها لك. خرج جي شيرتي على السيد فنان قامه هرم، ما احترمتيش، ما احترمتي الملح، ما احترمتي الطعام. حنا راه كنهضروا في الحق، حنا راه بعض المرات راه حقانيين وحشومه. بنادم ما حفر لك ما حتى حاجة ما كذا، تتخرج تقول لي مبلوكاني على قبل 2 مليون، ماشي حتى لديك الدرجة 2 مليون. حتى حنا بنادم رد لينا 200 مليون ولا ما شحالو، حتى طفح السيلو الزبا، حتى صافي عادش les verres pleins، واعتذرنا وكنا كنعتذروا وكذا. وانت مع خرجي كاعي بحال المهدي، وفاش كنخرج من ديك الثلاثة خرجتي مكشكش على بلوكاني حشومه صاحبي. لا خويا، وكنعتذروا منك وكنحترموك وتتهرم وتعاطفنا معاك، ولكن باش تخرج دير الناصيري هكا لا حشومه. الناصيري تا هو مسكين راه عنده العديان، تا هو مسكين راه كاع اللي عنده العديان حشومه ديما راعي ليها صح. وكازاوا كازاوا كازاوا سيبورت. انا يوسف المعشيه يضرب لي شي حاجة اخويا.